هكا تعاملوا لهم هك هك في لينك ملوا للتعدد تعطيك عيونات عسلية وتعطيك هكا شوية سكبينات وحب يا اخي خيش بيك هكا معايا انت اخي صح وتعطيك شوية دموع ومش تماسيح برك وانت تذبل تقول والله ظالمها الطفلة مسكين. عدى يلي نجم حتى تقول لك يوم نيش قاعد نشوف فيك تيجي متعدل في دينجرا تعدى ولا ما تعديش؟ طول ما مو سافا سافا سي سي شوية تنسي دوك عاد مازلنا في مازلنا كيف جينا اللي انا كابريسيوز على الاخر نحبه بالبرشا امبوسيبل طلعت كابريسيوز يا حسيتها صدقني حسيتها اللي هي كابريسيوز شنية ذي ماكينة متاع قهوة شنية ذي تقص الخبز تردو تارتيني والله اليوم مشيت خديت فريتوز وكابريسيوز يعني نحضر في الريستوران بتاعي جديد شنو هي كابريسيوز شنو هذا حتى ذوق ذوق شنو هي كابريسيوز الله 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 يا سيدي قناوة ميرسي بوكو قتلو ما تعرفش طيب قتلو تنشد بعض الوالد انا ما تدخليش نهار اخر صحن هكا اختي العزيزة ما تدخليش صحن هكا نهار اخر ونبدا في لايف ستريمينج بعد 10 سنين ان شاء الله كان احيانا ربي بخير don't text me on instagram goba tiri bilwit official قالوا لك ما نديهم البرة ولا شنو ربي يفضل لكم ما عندكم ولا يرحم متوفين الله اكبر انا كنا دونك عطيتك الورد بالجو يعطيتهم لك الكل تيام ميرسي انا جيم لو بارتاج كمل عطا عليك عطيتك حطينا كيف كيف بون ما نعرفكش اما هاني باش نشوف من البان تاعك نتاعك بنت عارف ديما حاجتي احلى سامحونا بالله دخلنا عليكم في وسط كيف شو من البايم تاعك؟ نتاعك بنت عارف؟ اسمع قال لها نتاعك بنت تعرف؟ ومن بعد غزر لصاحبه ولا غزر درا شكون عطاها تبسيمة؟ هاي فهمتني غشيت ها؟ شلقت بها الغشة؟ اش قولك فيها هكا بالعينين احكي؟ غشة حلوة جديدة أول مرة نسمعها نتاعك بنت ديما حاجتي احلى حاجه دونك شنو قلت لي تو قلت لك ما نعرفكش ما شربت من الباي نتاعك حطينا كيف كيف اما مش مشكل انا ديجا في الشارع نبوس القطاطس والكلاب والحيوانات والويد وكل دونك ما عنديش مشكل مع الحكايه كان قلت لي من الاول راني ما شربتش عديت نجم مرة شنو تخمم من هنا ولا شنو في وسط مخه يا منذر اخرج يا منذر اخرج من غادي مروان هذاك بري وين حيك بري ودي حومه كبرى مقلوبه هيك تسال يا بري عديت علي بصراحه صحتك وكا يعني شوف على قد ما اللي جينا عندي مهمه برشا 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 هاك الدور تبص في القطاس في الشارع خليت فيه اسمع قال عديتها عليا بصح متى دزيت ولك صحتك وكا يعني شوف على قد ما اللي جينا عندي مهمة برشا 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 هاك الدور تبص في القطاطس في الشارع خليت فيها يجين شوف القطاطس كليب معناها حصان خاطر عندي حصان شنو كليب معناها حصان خاطر عندي شنو حصان معناها حصان خاطر عندي حصان ما زدتك شريت حصان اه ان شاء الله مبروك ميرسي قديم نشوفوه بالله بقرة اي حاجة جدق نحب لو بيزو والكلام هذاك نحبه على الاخر مغرومة بالحصان ما دام شريت حصان وي
عاود اخزر له السيد اسمه لو بيزو نقدر يخش ويخزر لسحبه والكلام هذاك مغرومة بالحصان يا مدام عندك حصان ويتبسم وحده في قلبه يقول ايه غشيت مغرومة بالحصان يا مدام مش حصان وي عطاها انا وتعاي شريت حصان اني ترينا كي تشو فوالا جيم بيان دونك كيفاش تعدي نهارك توا في العادي اوف سؤال صعيب برشا كل نهار كيفاش ما تموش ديما نفس النهار يتعدى انا والمود يعني ساعات تلقاني في الاب ساعات تلقاني في الداون ساعات تلقاني شيخه ساعات تلقاني نجم نعمل كعركه من الحيط وانت ماكش فاهم حتى شيء هيك البنات الكل هكاك تهنا انا شويه في الاكستريم شويه ما دا عامله جو على الاخر ساعات تطلع لك هكاك ما عادش عينك في شيء تولي تشري في المشاكل مش نجبت في المشاكل بوس في القطاط والحصان بوس في الحيط ليه مي يا لطيف حتى الحيط ما سلمش الزب الولاد اللي عنده هاي دي خبيه الزبي ربي يقدر خير مشيش تبوسو زيد من نجم نعرف نجم كيما نجم نعيشك اسعد انسان في العالم كيما نجم نعيشك اتعس انسان في العالم انت والمود متاعك في الوقت هذاك ما عندك على غالب سيكرونيك هي عطاوها كاليفورنيا رولز او سلمون بانكيك عندي سؤال بس بانكيك حلو ميرسي اوه جابولي ابن حاجه نحبها في يعني حتى كنا شبعانة ناكلها انا جابولي حاجه نتلزني كلها ساعات وما نحبهاش برشا شنو جابولك سوشي انا بيتي سوشي نجدو سوشي لا مش سوشي لا مش سوشي مالا شنو هاي عظمه طلعت دولي سوشي عظمة بسمو مي باغ كونتر خاطرنا قدام لعب فما بانكيك مالح سامحوني مازلت ما تعرفتش عليه في حياتي حد البانكيك اللي تعرضني هذيك مدوره حطوا فوقها شويه عسل شويه شوكولاته الحقيقه ما معرضنيش بانكيك مالح مازلت ما تعرفتش عليه بيت باش ناكل بالباجيت ما انا سوشي جادور ناكلو بدايه كل بيجي كل دانوس دانوس بنتيني عروس تبدا كلب تشوف دانوس دانوس تينا كعبة بالرمضان بتاع المعلق الليبي قال لي نكمل ناكل المقرونة تنعطيك بالرمضان بيدو رجعنا القطوس قالت صحن زادة عملوا لها تيم جديد في الحلقة على خاطرها صحيب تروما ما تعطيني انا ناكل كيما قبيل قل لي اسكو توي تروماتيزي من حاجه معينه حقيقه ما صارتليش حاجه كدي حاجه سبيسيال باش تخليني تروماتيزي انت تروماتيزي كان كي تعرفني تولي تروماتيزي من البنات الكل زعما شوف يعني اي ما تنجمش تنساني في حياتك انا من نوع البنات اللي ما يتنساوش زعما يا جماعه حسب ما تشوفوا قدامي هكا بعدي انا ما يجي حتى حد قال الكاسترو ذا يقبل لا قبلي لا بعدي بعدك انت ما جي حتى حد هذا كان مشيت علي انت نقعد بلاش كا اسمع ياسر عندها ياسر ليغو سترام ولا شو سميه ليغو سترام ولا وي نقعد نخمم فيك حياتي كامله لين انا لا بعدي حد وانا نتروماتيزيك وي انا باغ كونتر تعرف ماش تروماتيزي منيش؟ من العرس تطلعش عرست وما عادش صارت لك مشكله هكا نو جيتي فيانسي بوندون 3 ans مي هربت من قبل يعني هربت دو فوا من عرسي يا اخي عايش في خي تفرج في سيسما انا في تقول فيها نورمال هربت دو فوا من عرسي وفما واحد دغرته في الخطبة وقتها نرفزني البيس مونتي جيبها بالبوفرية وانا قلت له بزقوقو شنية فما مرة ذكرت هذيها فما مرة فزدت في الحنة شقوفيت وليت كذي عطيته بشقف في راس وبيكس شبيها الطفلة ايخ مي هربت عادية تحكي فيها من هربت من قبل يعني هربت دو فوا من عرسي أي منهم واحد ما همش توينسا
منهم واحد مسكين حضرنا ال ما همش توينس هاي. اوكي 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 مش توينس انا فهم قد كان جاي تونسي يرى و... يا يمين يا يسار. حضرنا العرس و... وحضرنا الدار وحضرنا الدات و... ركبت الطيارة ومشيت انا مشيت على روحي قبل الجمعة. ما من بعد وندمت انت معاهم انا ما تجدش علي حكيت يا قدمتو في فلوس يا شلنكح ينكح وطفي الفانوس يا ماني فما فما كلكو شوز كي كلوز فما حاجة ما نعرفش طيارة ومشيت انا مشيت على روحي قبل الجمعة. ما بعد وندمت انت معاه ولا عملت نو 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 جو ريغريت جامي بالعكس يعني عملت معاه ودنيت عملت مسكين ليه عارف بس انت شو باكونت خسر السول خسر السول اللي باربيك بوتيتر ما عنده الحق حياته معناه باش يعاودها اما استنى فيك خليته ليله تعرس في ساعه الراجل بس نخاف نخاف من البارتنير نخاف من الشريك نخاف من نهار غدوه ميم سي قاعده نعالج فيها شو يعني ما عادش نخاف من الموت باكونتر نعالج فيها ليه بالرسمي فما صارت لها حاجة سبحان الله بكشي مريضة ولا صارت لها حاجة منين تعرف حيت كيما فينيرا وذكرى ولطف راه ما تعرفش انت اللطف يا ربي راه من خاف من الفلو تحب ماذا بيك كل شيء يبدأ واضح قدامك ما تعرفش ما تعرف شو مشي تصير خاطر انا خدمتي مرة فوق مرة اللوطة وانا جو في والاكثر هي اللوطة ولا الفوق ريسبونسابل على روحي ملي عمري 18 سنة و جو بخون توجور دي ريسك ونبدل من بلاد لبلاد ما نعمل على حتى حد مي كان عندي بارتنير في حياتي نولي نعمل عليه تعلمت نولي نعمل على بارتنير نتاعي دونك يبدا معك شكون تبعث كل شيء وتولي هو ليه نو مي تعلمت حاجه مهمه برشا اللي نقول ما نعرفش قبل صار لك برشا حاجات خايبين خليو شخصيتك تبدل في الحاجات هذو ان فيت وليت نقول ايفيكتيفمون صار لها برشا حاجات خايبين ابارامو ما نعرفش كان برجل ارجل مني ما ترى رجولية حسب ما فهمت منك أنت رجولية وسان ديفو بالنسبة للطفلة إيه بالعكس عليه على خط حب تعرس كم برجل أرجل منا ترى الرجال يخذوها بوين في بليس أنت والرجل اللي معك لو فما شكون يحب يستغل يخدم مخه فما شكون يمشي معك رجل كيف كيف دونك أنت وشكون تختار من الأول اسكو أنت في حياتك مع البارتنير نتاعك تو بارتاج ولا تكون مسؤول عليها نكون مسؤول عليها الاكثر هي نحب نكون مسؤول عليها شو با انا انت ما داك تقول لي مع البارتنير اي بيان سور ما نعرفش نكون مع المسؤول على عندك حاجه في انا ما نستناش حاجه من هي دونك ديما نحب انا نكون مسؤول وكان حاجه كدي نجم بارتاجيوها مع بعضنا علاش لا وشنو هي الحاجه اللي عمرك ما تكسبتيها من طفل الخيانه كاو سا سي ايفيدون شو اخر كذب لي الكذب بالطبيعه هي الكذب من الاول نفيق بهم سي عندك حاجه فيا انا الكذب ما فيه خبيه بالوقت يشلق بكل شيء عنده مسح ضوئي باللازير تحت أجاعة تحت الشمسية بنفسجية كان كل شيء يتعدى بالفيلينج عنده مقحبون ومور فيلينج كان تكذب عنده تجي تذكى تبدأ ترن ترف في عينه ما يعدي عليها حد خلك ما يعدي عليها حد كل شيء بالفيلينج كون هانس الخيانة كاو سا سي ايفيدون شو اخر كذب لي الكذب بالطبيعة هي الكذب من الاول يفيق بهم سي عندك حاجه فيا انا الكذب ما فيق بيه وعنده حاجه فيه هو الكذب يفيق من الاول مش في الوسط لا من الاول الوقت دونك نقص من الاول قديش وقتاش اخر ولا شو في الصيف قديش قعدت قعدت الصيف بعد خلينا في الغونتخي ما طولش معناه ليكم مره قعدت عام نفكر اكثر مره أطول غنيسة واو واو وصلت العرس مرتين وفي ساعات دون قعدت أكثر واحدة توازون هذيك نحكيت لي عليها شوف أنا نطور راني أنت ولا ميم سي جو دي ريلاسيون دون ما في مي نقعد عامين ثلاث سنين مي أنا شوف مع البارتنير نتاعي كان ما يتطورش ليه سامحون
سامحونا سامحونا، كنت غادس في المقرونة، تو رجعت لكم سوا.